حبايبي الحلوين، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. بصوا بقى، انا عايزه اكل حاجه مع الشاي. انتوا عارفيني يعني بحب اكل حاجه مع الشاي، انا وحكيت لكم الحكايه دي قبل كده يعني. وولادي وكده. فانا ما فيش عندي ايه يعني، قعدت ادور في الثلاجه، لقيت عندي ايه، حته شوكولاته كده مكسره اهي. اخدت منها حته، قلت اسيحها كده فول بحبه لبن. ماشي. هما قالوا لي احنا عايزين ناكل بسكوت بالشوكولاته. طيب احنا هنعمل ايه؟ بصوا بقى، طحنت شويه سكر، جبت حته سمنه، والمفروض يتعمل بزبده بس انا ما عنديش، انا هعمل باللي عندي. صح ولا لا؟ نمشي الدنيا كده. هضرب بقى دهمت مع بعض عشان بس الصوت وكده، وهيجيلكوا تاني. شوفوا، عشان السكر مطحون فانت مش هتحتاجوا مضرب ولا حاجه. هنحط بقى عليها ايه، بضايه واحده. احنا قلنا هنمشي على اللي عندنا في التلاجة، صح؟ ما عنديش الا بيضه، اعمل ايه طيب؟ حبه فانيليا كده، ونقلب برضه. وانا بقى بقلب كده هقول لكم على حاجه على جبر الخواطر. يعني الوقت ما عادش متوفر زي زمان، يعني ربنا يعين كل واحد على اللي عنده. ما عادش حد بيطبطب على حد. انا كانت زمان ماما الله يرحمها كانت ما تحبنيش زعلانه ابدا. لما كانت تلاقيني بعيط صوتي متضايق، مالك؟ عايزه ايه وانا اعملهولك؟ مخنوقه من ايه وانا اجيبهولك؟ عارفين كنت يعني الدنيا وما فيها، وكنت حاسه بالسند بمعنى اصح. الوقت فين يعني، بس مش زي الاول. اخويا محمد الله يصلح حاله معايا، واختي، بس برضه كل واحد مشغول بولاده وكده. ماما اللي كانت الدنيا وما فيها، كانت محوطاني كده، عارفين زي اللي شايلاني. حتى انا لما ولدت وبولادي كانت هي اللي شايلاني كده. امي يعني. انا مش عارفه اعبر لكم دلوقتي مدى احساس الفقدان. انا ما عدتش عارفه. انا دلوقتي كتير بيزعلوني، كتير جايين عليا، كتير عمالين يدوني في جنابي. انا مش لاقيه اللي كانت ماما بتعملهولي. كانت ناس بتخاف ان هي تزعلنا، خايفين من ماما الله يرحمها. اقول لكم على حاجه، ساعات كتير ببقى عايزه امشي واسيب الدنيا. بسبب ايه؟ ان مفيش سند، مفيش زي الاول. الدنيا صعبة، بقيت بتخنق كتير. بس طبعا بصلي ورا قرآن، وبصلي على النبي، وبستغفر ربنا كتير. على فكرة يا جماعة، الصلاة على النبي دي والمستغفر الله العظيم ديت معجزة من المعجزات. يعني اول امبارح انا كنت متضايقة جدا، وكنت عايزة امشي واسيب البيت، كان من كام يوم كده. وبعدين اجى كده هاتف، متقعدي كده صلي وصلي على النبي كتير واستغفر ربنا كتير. قعدت هديت شوية، فقلت اما اقول لكم يعني ايه الموضوع ده. والله معجزة من المعجزات يعني. ف اللي عايز حاجة من دي يعني يصلي على النبي ويستغفر ربنا كتير لعله خير. بس تيجي ولادي يقولوا لي ايه، وانت يا ماما هتسيبينا لمين؟ وانت يا ماما مش عارفه ايه يعني. اقعد اقول لهم والله يا حبيبي والله العظيم ما هسيبكم، بس هو بيبقى غصب عن الواحد ساعات كتير من ضغوطات الحياه بيحصل له كده. فدي حاجه كده يعني ربنا بيكرم الواحد بيها. الصلاة على النبي ده حاجة على فكرة، ده كنز بس الواحد مش حاسس بيه. حتة الصلاة على النبي والاستغفار ده كنز بس الواحد مش حاسس بيه. مرة واحدة يعني كانت فقيرة، وما كانش معاها تجيب اي حاجة، وكانت بتمشي من الشغل للبيت. دي قصة حقيقية على فكرة.
فكانت يعني وطول ما هي ماشية بتستغفر ربنا كتير، بتستغفر ربنا كتير، وتقول يا رب عيني عشان مصاريف بيتي وولادي لا هي ما كانتش مخلفة. عيني يا رب عشان مصاريف امي العيانة، اجيب لها الدواء والحاجات دي كلها. المهم جالها عريس ما شاء الله، اشترى لها بيت وقعد مامتها في الدور التحتاني، وقعدها هي وما شاء الله، وقعدها من الشغل ولبسها الذهب وجاب لها كل حاجة. ف يلا نستغفر ربنا كتير. ايه رأيكم؟ انا طول ما هعمل البسكوت ده هستغفر ربنا كتير. يلا وانتوا معايا، طول ما انا شغالة كده في الفيديو قولوا استغفر الله العظيم ونصلي على النبي. ايه رأيكم تيجوا نعملها النهاردة وتقولوا لي ايه رأيكم بعدها؟ لعله خير. يلا انا احط بقى شويه دقيق كمان، لما اخلصوا عجين هوريكم. حبايبي شوفوا انا عجنتها اهي، شوفوا طريقه ازاي. هنجيب بقى حته شوكولاته كده، ده قالب انا مكسراه اهو، وبعدين هنعمل كده اهو. شوفوا بقى، استنوا شوفوا الصينيه، هنعمل بقى كله على كده واجيبه تاني. شوفوا بقى حبايبي، من بيضه واحده عملت كميه قد ايه ما شاء الله. هدخلها بقى الفرن، لما تطلع نزوقها مع بعض بالشوكولاته واوريها لكم. شوفوا بقى حبايبي، احنا من بالله كده اهو، اهي الشوكولاته نعمل كده ونحطها كده اهي. شوفوا المنظر تحفه ازاي. ما انتش عايزه شوكولاته مش مهم، اعمليه كده وخلاص. تعالوا بقى اما ندوق مع بعض. شوفوا بقى حبايبي لما طلع، طبعا العيال اكلوا نصه يعني، انا مش هقول لكم. فدوت اللي قدرت يعني الحقه علشان ايه اقدر اصور بيه. انا قاعده اقول لهم يا ولاد استنوا هصور، مفيش فايده، استنوا هصور. انا بيبص لي والله بجد يا ولاد تحفه. ومع اكلوه يعني، هو كمان مش محتاج شوكولاته، بس هو بجد تحفه. وبيضه واحده وعملت لي كميه. انت عايزه بقى تعملي كوبايه شاي، اما تعملي كوبايه الشاي وكوني عملتيه، ما تكلفيش نفسك، ما تعمليش شوكولاته. اعملي العجينه وكوريها كده هون وحطها في الفرن. دي على فكره عجينه ممكن تتعمل بطفور، ممكن تصبها بالقمع كده وتعملها كبطفور، وممكن تعملها كده تستسهلها على نفسك. يعني لو عايزه حاجه حلوه حاجه بسيطه ببيضه واحده وحبه دقيق. شوفوا اللي انا تلاقيته والله، قعدت الم من التلاجة وعملت. شوفوا بقى من جوه عامله ازاي، حلوه قوي بجد بجد حلوه قوي. صح يا ادم مش حلوه؟ انا مش هدوقك بقى عشان انت كلت، الحمد لله انت كلت الحمد لله. دي يا حبيبي عرفان. قول لهم ايه رايك. حلو. حلو حلوة. حلوه حلو. هو فعلا حلو والله، جميل وحاجه سريعه، حاجه كده الاولاد فرحوا بيها. اي حاجه اي حاجه اعملوها يعني، احنا بنعمل حاجات اقتصاديه تمشي الدنيا. متنسونيش بقى في لايك وكلمه حلوه منكم، واشوفكم على خير. باي باي.